الصلاة اليهود الغاصبين، واحفظ أهلنا في فلسطين، واجبر كسرهم، وعجل نصرهم، وأقل عثرتهم، واكشف كربتهم، وفك أسراهم، واشف مرضاهم، وتقبل موتاهم في الشهداء يا رب العالمين. اللهم واختم بالسعادة آجالنا، وحقق بالزيادة آمالنا، واقرن بالعافية غدونا وآصالنا، واجعل إلى جنتك مصيرنا ومآلنا، وتقبل بفضلك أعمالنا، إنك مجيب الدعوات ومفيض الخيرات. اللهم واجعل دعاءنا مسموعا ونداءنا مرفوعا، يا كريم يا عظيم يا رحيم. Yeah, you know, now do me a little bit.